السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا هذا فيديو عملنا مقلب احد اشخاص من العشوائي، فكان ردة فعله كتير حلوة فشخص كان كتير مريح وعم صورنا معه game. بتمنى انه يعجبك ال game. اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا جديدة وفيديوهاتنا السابقة. وراح يكون في فيديو تاني على قناتنا جديدة كمان، اللي مو مشترك فيها يروح يشترك فيها ويفعل زر الجرس، راح يلاقي رابطها بأول تعليق، راح يكون مثبت، راح يكون مثبت بأول تعليق، فروح اشترك فيها وفعل زر الجرس لتشوف فيديو هون وفيديو هنيك، لأنه الفيديوين مو نفس الشيء، كل فيديو شكل. هلا بترككم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة والسلام عليكم. شابون، شبطون، شفطون، مين هذا؟ رقم 4. أنت يحكي عرب؟ شيطون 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 شيطون. أنا عربي، شيطان. أنا عرب، شوي عرب. يا. تمام، brother. تمام. أنا شوي عرب، أنت لازم يساعد أنا يتكلم عرب. ما انت هيك بتحكي كويس. لا هو صيني، صيني ما بيعرف، ما بيعرف. هو صيني شوي شوي عم يتعلم. بده فيه العرب، بده فيه. ايه. يو. مو بالعربي، هو صيني. أنا صيني، أنا هو صيني. أنا يحب لغة عربي كثير، ولكن للأسف أنا في المطار نتعلمها. وين؟ في المطار اللغة، اللغة في المطار. اللغة نتعلمها لا، لا، في المطار. اللغة بالضحويات. هنا هنا. بالمطار، لا بالمطار. okay okay، لغة في مطار، لغة في مطار. الحاويات. لغة. الحاويات في الشارع. يلا على المطار نتعلم. يلا. Speak little bit English because I don't speak Arabic. بس أنت لازم يعلم أنا عرب. Very good عرب. بس أعرف أتعلم عربي الأول. من أين أنت صاحبي؟ رقم 4. شوف شوف رقم 4، رقم 4 تسمعني؟ لا حبيبي. عرب العشوائيين مشان أنا يعني. يتعلم عربي كثير منيح. لا لا كويس. كثير عرب ما يحب أنا يتكلم عرب، لا أعرف لماذا. عشانهم بهايم. أنا أحب لغة عربي كثير، ولغة جميل كثير عرب. هم بهايم، كل العرب بهايم، شو بدك فيه؟ وأنا أحبك كثير. ما هذا بهايم؟ وأنا أحبك كثير أبو كثير. أنت يحب أنا كثير؟ أبوك موت عليك. أنا كمان يحب أنت، بس أنت لازم يساعد أنا يتكلم عربي كثير منيح. okay okay. ساعدك والله، ساعده يا راجل. بتعلم لك عم لك بدي يساعده، بدي يساعده يا زلمة. شوي شوي يعني ما بيفهم، ما بيفهم كثير. أنت بتعرف الأجانب يعني. شكله مو مصدقنا الزلمة. يلا. أنت من أي بلد صديقي؟ أنا زيك. زيك؟ كيف يعني زيك؟ زيك؟ أنا سوري. لك أنت. أنا مثلك سوري حبيبي. أنا مش بعرف، إيه بعرف مثل السوري، بس مو مثل هذا الثاني. لا لا هو سوري. أنا لا سوري، أنا لا سوري. لا سوري حبيبي. لا لا حبيبي، أنا لا سوري. أنا يلعب كثير مع أهل لا سوري. لا لا سوري يا عم. لا حبيبي أنا مو سوري. فضحتنا، كشفنا. لا سوري يا عم. أنا بنقش عليك أساسا. قلت سيب يحكي اللي بده إياه. Syrian people, it's not easy. هخلك شيء رقم 4. والله والله صعب إني اكسر عربيتي، مع انه انا اصلي كردي يا حبيبي، بس كردي؟ انا اصلي كردي. فعربيتي يعني، حتى عربيتي اللي بحكي فيها كمان مو العربي القوي كتير، فقلت بكسر بعربيتي اكتر، فكشفتنا. لا لا. معروف يعني، مبين مبين. يلا حبيبي فرصة سعيدة. من وين من سوريا انت حبيبي؟ لا انا مو سوري. سعودي انت ولا عراقي؟ لا أردني. أردني. تحياتي لك. تحياتي. حبيبي. حبيبي. تحياتي حبيبي القلب انت. انقطع نفسي وانا عم قلد بالصوت واخر شيء ما زبط معنا. بزبط بزبط. يلا شوي شوي نتعود عليها، نعلم حالنا اكثر. بس عمرك ما تزبط مع واحد يعني. هات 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 شو اسمه؟ شو؟ يعتبر يعني من بلد الشام. ايه ما نحن ما بنعرف من وين انت. فما كنت بعرف من وين انت يا حبيبي. المهم فرصة سعيدة وتعرفنا عليك. تعال نحن ما في M24. مين ليش ما شلته؟ معي 24، بس تعال خلينا نخلص هدول بلا ما ينزلوا الشب او رايح لعنده. انا رايح. خليك قاعد، دير بالك رقم 4، دير بالك. لا لا لا، قولهم لا يفجروا. اضربوا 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 اضربوا. نزلت واحد. ايوه الثاني على اليمين، الثاني واحد على اليمين عند الصحن. ايه لا بربك. لا ولو يعني ما فنش لصاحبك. فنش فنش صاحبه، فنش صاحبه، فنش صاحبه بوكسات. نحن كفرك. يلا بلاك. تعال مدمج، تعال. Enemies ahead. لك والله حرام لو ليش يفنشوا هيك؟ لانه منوبية. طلع من فنش منو، مع انه صاحبه واقع غالي يعني المفروض يعني. اعطيني scope 4 لل شو اسمه بلا. وراك وراك سيارة. يسعد دينك. تعال خلينا ناخذ كفر بالبيت. خذ الكفر، خذ الكفر. في واحد مفنى من هون قرمة. واحد وقع بس صاحبه راح. والله انا ماشي. في واحد بشلنا من هون قهرمان. Enemies ahead. عم يلف لنا، ديروا بالكم. شايفهم انت ممكن يعني؟ عند السيارة ولو مالك شايف السيارة؟ بس واحد اجى عند الصخرة. بس انا ما شايفهم. واحد اجى لعند هاي الصخرة يا بلال، هاي اللي هون. Enemies ahead. اخذ body. اعطيته head لهذاك كان عم يركض. لا تهجموا عليه، ديروا بالكم لانه في حدا، في واحد I هون. got supplies. هنيك. Enemies ahead. شفت؟ يا بخش القلب. ورا الصخرة قارة. خليه بلال بعد من قدام يا حبيبي. خليني فرجيني وشك انت. انا المشكلة. ابلع انت، ارجع صاحبك لعنده، لا تروح تعمل فليكات على بلا طعمه. Oh my god، wow güzel güzel. ديار، حاول تجيب السيارة، تشوف بنزين وتجيب السيارة لنطلع، ننزل حدا ونطلع لهم لفوق. شوف انا وين كان بكرمة. يلا عبي بنزين. طلق كتير، تضرب اضرب. خلينا عبي بنزين. شالوهم كلهم. راح يشيلوا بعض، راح، بس في واحد كان عم يفتر على اليسار، ما اعرف وين صار. سيارة جاهزة بس تقولوا يلا يلا. بس انفجر دواليب سيارته مشان ما هذا ما ياخذ يروح. يلعن يلعن شكلك. ابلع body، ابلع اثنين body. وينه؟ نزلني والله. اخذ اثنين body وما نزل. ديار تعال عندي. ديار وين انت بديار؟ بلال تعال، بلال تعال. اثنين body وما نزل. لا تجي لا تجي، ارجع ارجع ارجع. اعطيني دم اذا معك. معك بيض يا بيض. والله شاني الثاني. اعطيني دم، اعطيني دم، اعطيني دم. تعال. في ورا صخرة، دير بالك. Enemies ahead. لك لا يا الله بلال ليش ما درت معي؟ خالصين يا خالصين. خالصين يلا. تمام شيل. ليكو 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 سيارة سيارة. ايه سيارة. خلونا kill يا جماعة الخير والله. كيف اخذته ما بعرف. والله العظيم ما بعرف انا كمان. انا دمجته قهرمان دمج وانت دمجته اخر شيء انت دمجنا. ليك رايحين مشي، تعال تعال باقيان كم واحد، وين رايح تلوين؟ انا اصلا ما بدي منه شيء. تعال خلينا نروح. هذا من وين اجى؟ وين كان بده يروح؟ ما بعرف، من طرف بوشنكي، من طرف بوشنكي واجى. هذا اجى لياخذ سيارة لجماعته. وين جماعته؟ بس نزل knock اول شيء مو؟ ايه نزل knock. يمكن من هون نزل knock هو. Enemies ahead. رو رو طلع لبوشنكي. Hello my friend. انا بنزين، انا دير بالك. هذا جماعته اذا يمسكوا واحد والله غير knock finish ما في. شو نعمل هو كان لحاله. سيارة. سيارة ورانا. صوت سيارة. في ناس. اقول لك يا زلمة، اقول لك اقول لك أقول لك. ما تكونوا جنب بعض مشان قنابل. يا ايه والله عظيم يا ايه. اخذوا السيارة بالمستودع. في واحد هون، هون في واحد على الكنيسة. لا لا ضربني 24. بس وين راحوا هذول اللي اخذوا السيارة؟ ابلع. مين ها؟ هذا حبيبي. طيب ليش تضرب دولاب السيارة؟ يعني السيارة هاي شو عملت لك يعني؟ وين عم تضرب؟ الو الو وين عم تضرب؟ نحن هون عم نضرب على هدوك العالم. دير بالك من قنابل. لسه في عالم هنيك ورانا كمان. مستلم بيت، مستلم بيت، مستلم بيت. هذا عمو السكران، تعالوا معي تعالوا. لوين على البيت؟ ايه معك معك انا روح. هدي راح اضرب قنبلة. بلال واحد على الدرج. تعال تعال تعال. خلص بلال خلص. راح يجي هدول ها. عالم ورانا كمان. بعرف قلت لها. نارية زتو نارية. هدي هدي هدي. Kill. هو الواحد بده. كيف وحش قهرمان حبيبي. انا هلا حتى شلت شو اسمه طاولة. يا زلمة عندي damage 1900، عندي damage 1900 يعني 2000، وعندي 12 kill، يعني كيف؟ للشبك هدول يعني انت كم مرة نزلوا knock وقاموا؟ كم مرة؟ هي تلي يا شبك وقت كنا عم ناخذ ال drop. كفو عليكم شباب، كفو حبيبي. يلا حبيبنا عندنا قناة على اليوتيوب اسمها باندا المعاقب بالعربي. رح ينزل هذا الفيديو ان شاء الله. ايه باندا المعاقب. باندا شو؟ باندا المعاقب. المعاقب. ايه باندا المعاقب، باندا المعاقب. وهي موتور الك حبيبي. الحين.